أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوهم حتى لا تكونوا فتنة ويكون الدين كله لله وحده. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا المواطن رفعت كروز من طريق حيالين أعلن انشقاقي عن حزب البعث العربي الاشتراكي. أنا وبعض رفاق العسكريين والمدنيين لتشكيل سرية وانضمامنا إلى الجيش الحر من هذا الظلم وهذا القتل العشوائي. وجنة بالذل لا نرضى بها جهنم بالعز أفخر منزله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر.